مو معقول، شو هاد؟ شو صار بعدين؟ ولا شيء، حملت حالي من المطعم بس انا كنت رح اطق منه. يقطع عمره، لك يقطع عمره شو تشتوش. لا والعينتين شو بيقول لي؟ انا برايي انه ما في داعي للعنف، كل الامور حبيبتي بتنحل برواق. اي والله والله لو وائل محله لكان ما ترك فيه ولا عظمه سليمة، بتعرفيها العظمة؟ يعني وائل اذا واحد طلع فيني تطليعه اخويه بريئة بقيم الدنيا ما بيحطها. طيب شو اعمل؟ اسمعي مني. ايه. قومي دقي له هلا وقولي له ليك حبيبي ما في نصيب، بكل بساطة ما في نصيب، انت من طريق وانا من طريق، اسالي مجرب ولا تسال حكيم. هذا الصح. هلا قصتك انت ووائل صارت القدوة، تعي حبيبتي لقلك اليوم قولي له يجي لعنا المساء وعلي قراره. ايوه، وليش لحتى يجي لعنا؟ شو بده يجي يعمل؟ ناقصنا تشاتيش لان. لك انت منين طلعتي لي انت؟ بس لتقري الكتب يلي قريانتها انا كل عمري تعي ناقشيني. دخيلك. اسمعي، نحن هلا سمعنا بس وجهة نظرك، يعني وجهة نظر طرف واحد، بدنا نسمع وجهة نظر الطرف الآخر لحتى نحاكم الموضوع كما يجب، صح ولا لا؟ لا. يعني بلكي صار في سوء تفاهم، شغلة ما أنا مفهومة، قصة انت تفصيل صغير مو حاكيتي، لحتى ما تتسرعي وتاخدي قرار تندمي عليه، شبك؟ كأنه تأخر كثير، يمكن بطل يجي. لا شو بطل يجي؟ من 10 دقائق دق لي وقال لي انا جاي على الطريق. طب ليكو ما بدكم تفيقوا ميديا كمان مشان نتعرف عليه؟ اتركي ميديا بهالله. وانا ما دخلني، ما بفيق بعد اللي صار معه. اكيد هذا هو اللي اجى، ما قلت لكم رح يجي؟ قومي لحقي بسرعة. مسكينة ميديا ضلت تشهق وتبكي لبين ما نامت وهي منهنها. يا خطيتها. تفضل. كيفك؟ يما. Hi. Hi. بعرفكم سامي. اهلا وسهلا. بعرفك. ليلى. ليلى. لبنى. مرحبا. نور. نور. اهلا. اهلا. حبيبي تفضل. Sorry. بس كثير عليه سوسو، والله ما خبيته على الموديل. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، نورت البيت. اهلا وسهلا استاذ سامي، ان شاء الله ما تعذبت على الطريق. هو انا الصراحة ما بحب سوق بالعتمه، يعني ما بعرف شو ممكن الواحد هيك يطلع له surprise، اشياء هيك غريبة. لا بس الحمد لله الطريق كان كثير كويس وهيك. الحمد لله. الحمد لله طمنتنا. استاذ سامي، قهوتك كيف بتحبها؟ لا يا عيب الشوم، ما بدي شيء، ما بدي اعذبك، ميرسي. لا والله ما بيصير، لازم يصير بيناتنا قهوة وملح ولو. بحبها وسط. حلوة اذا بتريدي. اسفه حبيبي نسيت. حلوة. ماشي هلا بعمل قهوة. يا ميت اهلا وسهلا. ميرسي شكرا. شرفت والله يا استاذ سامي. تسلمي شكرا كثير. على فكرة ال friends تبعك بعقدوا، لطيفين كثير. شكرا. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. ميرسي. شو قبل القهوة ولا بعد القهوة؟ لا لا قبل، ما بدنا نضيع وقت. قوام اتكلنا على الله ونعمل اتكال. استني. صرصور صرصور يا بيي، صرصور يا بيي، بيجوا بدي بيجوا. صرصور صرصور، قوموا قوموا صرصور. يخرب بيته ما اكبره، وعلقان بالزاوية وما عم يتحرك. هالقده؟ قولي شو لونه؟ لونه اسود وله جناحات من هاد اللي بيطير. ايه خلص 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 خلص، لا تخافوا لا تخافوا، هلا سامي بروح بيقتله. لا غلط، ما في داعي نستفزه، انا بعرف نقطة ضعف الصراصير، هلا لحاله بمل وبيسلحب على البلوعة، بيته امانه، انا هذا رأيي. سامي تقبرني، انا ما عم اقول لك انه عنا حرامي، عم اقول لك انه عنا صرصور صرصور. لا لا، جيبي لي هلا 100 حرامي لحتى واجههم لحالي واقتلهم، بس صرصور no no رح يوقف قلبي. سامي انت بتخاف من صرصور؟ لك لا مو مسألة خوف، ولكن انا بقرف. حبيبي نحن كلياتنا بنات، هلا بدك تروح وتواجه الصرصور. لا ما في داعي نواجهه وش لوش. طيب شو بدنا نعمل؟ فكر يا سوسو، فكر يا سوسو. لقيتها، عندكم بخاخ حشرات؟ من بخه وبختين، بخ بخ منجيب كرامته الارض، انا هذا رايي. وين هالبطيخ؟ سرعتوني، خلص انا بقتله. ميديا. ليكو ليكو لك. بسرعة لك، اجي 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 ليكو ليكو. يخرب بيتك شو تشتوش عن جد. شفتوا بعينكم، قلت لكم انه تشتوش. هون حبيبتي يا مثقفة يا حكيمة انتي. اي شو بكون انتم ما اعطيتوا فرصة، في كثير عالم تخاف من الحشرات. ايه فعلا. نور وين الصرصور؟ ما شفتي؟ طلع من الباب هلا. يعني ما في صرصور. بتعرفوا انه انا انقطع قلبي. طلعت تشتوشة اكثر منا خطر. يا مو. وشو قال لي كمان؟ ينقال قواله ان شاء الله ويقل مقداره لهالتشتوش، لسه فوق اللي حكاه بده يحكي لك. خلصيني قولي شو قال. لحظة شوي. سمسومة حبيبتي، بدي اياكي تتفهمي موقفي وما تزعلي ابدا، انا وياكي مضطرين نترك بعض. خلينا نكون اصدقاء من بعيد لبعيد. Junkyard or fudging on my folks or عفوا. hike up the railroad tracks to Harlow. He meant those things, but it seems to me now تسلمي لي يا حبيبتي، يا عمري انت. خدي هي من ايدي، خدي هي من ايدي. ايه ان شاء الله الف صحة، الله يطعمنا اللي طعمه. دخيله انا، دخيل الاسنان مثل اللولو. عمرك ما اغلط. يخرب بيتك شو صادومه ولك يفتح عليها. جماعة مو بهي الطريقة، بهي الطريقة ما بيصير حبيبتي. طولوا بالكم. يا الله مو معقول، مو معقول. vulgaire كثير vulgaire، ما بروح على محل الا كل مخنوق. خلينا نكمل.